يونايتد، مانشستر يونايتد، شفنا كيفاش الدور الانجليزي الممتاز، ال Premier League، في الجولة 13. شفنا كيفاش كانت المباراه، مباراة اللي كانت شيقه، شفنا فيها هدف اول في الشوط الاول من طرف شيفارد يونايتد، وين اليوم دخل بكل قوه. شفنا كيفاش لعب، شفنا كيريس المدرب تاع شيفارد يونايتد اللي دخل بخطه خطه تاع 3-5-2. شفنا كيفاش اولي جونير اللي دخل بخطه بالتشكيله تاع مانشستر يونايتد، دخل بالتشكيله تاع، نقولوا بلي التشكيله اللي دخل بها لعب بها ب3-4-3، وين كانت شفنا كيفاش في الدقيقة 19 جون فلياك اللي سجل الهدف في الدقيقة 19. شفنا هدف ثاني كذلك في الدقيقة 52، وين شفنا موايست اللي سجل في الدقيقة 52 لشيفارد، 2-0. شفنا بعد ذلك من 72، نقولوا حنايا 72، 4 دقائق، شفنا هدفين من مانشستر يونايتد بعد ما كان منهزم ب2-0. شفنا كيفاش ويليامز اللي سجل الهدف الاول، شفنا ماسيوان اللي سجل الهدف الثاني في الدقيقة 77، هدف التعادل. يعني كانت المباراة خاصة شيربارد، وين شفنا كريس، شفنا فيرالد، شفنا جاك، شفنا جون بواك. يعني كانت نقولوا باللي كانت المباراة دافيد، شفنا كيفاش لويس، شفنا المباراه اللي شفنا التغيير واحد وين دارها كريس المدرب تاع شيفارد يونايتد، وين دار تغيير واحد فقط، بعد ما شفنا كيفاش المدرب تاع مانشستر يونايتد وين دار تغييرين، تغيير في الدفاع وتغيير في وسط الميدان، وين شفنا كيفاش ماركوس، شفنا جيش، شفنا مايسون، شفنا كيفاش يعني كانت المباراة فيكتور، يعني دافيد ديخيا، شفنا دافيد ديخيا اللي انقذ المرمى تاعو من هدف الثالث في الدقيقة الخمسة، الدقيقة الخمسة 61 امام جون. اللي نقولوا بلي المباراة هذه اللي كانت المباراة اللي كانت قويه، مباراة اللي كانت شفنا فيها اهداف، شفنا هدف في الشوط الاول، شفنا ثلاث اهداف في الشوط الثاني. يعني كانت مباراه كانت قويه، مباراة خاصة وين مانشستر يونايتد اللي عاود رجع في الشوط الثاني. شفنا استحواذ، شفنا التمريرات، وين مانشستر سيتي كان مسيطر في المباراه. هذه هي المباراه تاع مانشستر سيتي، نقولوا بلي مانشستر يونايتد امام شيفارد يونايتد، اللي كانت المباراة مباراة كانت قوية جدا، مباراة اللي كانت نقولوا بلي الغلطة تاع المدرب تاع كريس تاع شيفارد يونايتد، وين دار التغيير اللي داره في وسط الميدان، يعني تغيير شوية نقولوا باللي اضر بالفريق، اضر بالفريق، ما ينفعش الفريق، اضر بالفريق. شفنا كيفاش خط وسط الميدان، وين نقولوا مانشستر يونايتد وين ولا يستعمل الضغط تاعو من خط وسط الميدان، صناعة اللعب والضغط على الهجوم بعد ما الدفاع تاع شيفارد يونايتد بعد ما تراجع الوراء. شفنا كيفاش تراجع وتحمل، وين بانت باللي هو راه ضامن الفوز، لكن امام مانشستر يونايتد عرف كيفاش يخلق الفرص والهجمات المتكرره، صناعة الهجمه. شفنا كيفاش التشكيلة تاع شيفارد يونايتد وين رجعوا ولاو يلعبوا ب5-4-1، وين عطاو فرصة كبيرة للتشكيله تاع مانشستر يونايتد، وين عطاوهم فرصة كبيره، وين رجعوا ولاو يلعبوا ب3-5-2 في الشوط الثاني، وين عطاوهم فرصة كبيرة للعودة في النتيجه. شفنا كيفاش عاودوا رجعوا في النتيجة بعد ما كانوا منهزمين 2-0. شفنا كيفاش في 4 دقائق وين سجلوا هدفين، 5 دقائق سجلوا هدفين عن طريق ويليامز ماسوان اللي سجل في الدقيقة، ويليامز اللي سجل في الدقيقة 72، ماسوان اللي سجل في الدقيقة 77، بعد ما كانوا فايزين شيفارد يونايتد، كانوا فايزين في الشوط الاول في الدقيقة 19، وين جون اللي هو اللي سجل الهدف الاول في الدقيقة 19. شفنا الياس اللي سجل في الدقيقة 52، وين كانوا فايزين ب2-0. عودة مانشستر يونايتد وين كانت عودة موفقة، عرفوا كيفاش يفوز، عرفوا كيفاش يبنوا الهجمات تاعهم، عرفوا كيفاش يرجعوا في النتيجة، نتيجة اللي نقولوا رجعوا بأن كأنهم فازوا. كانهم فازوا في المباراه. هذه هي المباراة اللي كانت شيقه، مباراة كانت كبيرة ما بين زوج فرق تحسب بلي يضربوا على ال champion، تحسب بلي يضربوا على ال première classe. يعني هذا هو الدوري الانجليزي، وين شيفارد يونايتد، مانشستر يونايتد في الدور الانجليزي الممتاز، ال Premier League، الجولة 13. صحيتو.